انا ليش ما استلم؟ وصل اسمي. اي. هاي واحدة، وصل اسمي، اريد استلم. قال الغلط بمن؟ بالمعامله. صور، انا كابسلهم الصور كبستين، واحدة اثنين. حطيت المعاملة وديتها. وقال لهم ذن صوري. قلت لهم ذن صور. وصلت هناك، رجع علي، ها ابويا، قالوا والله الصور ما عندك. ابويا والله حاط سته. قالوا والله مشكلتك. زين من وصفه لها، يعني شنو تريد تسوي؟ انا اقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. ليش؟ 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 سولفوا، يلا اضحك. ليش؟ يجينا على بالي ليش؟ انت كافي لا طلعان كافي كافي كافي.